يا مساء الفل. تعالوا بقى اقول لكم النهارده على طريقتي في البط بالبرتقال اللي ما بغيرهاش بقالي سنين. دي بطه يعني عامله 2 كيلو ونص او 3، انا مش فاكره لان دي بتاعت انا تربيتي. البطه دي بقى جبتها، طبعا غسلناها ونضفناها وخليناها زي الفل. جبت عندي بقى كده هنا الكبه، هقطع فيها بصل وهحط عليها بقى التوابل اللي جايه. اهم حاجه في البط بالبرتقال التوابل. عندي ملح وفلفل وكمون او كزبره، وهحط عندي طبعا جزر مبشور انا سايباه على جنب، كنت بشراه على جنب. هنزل بقى عليهم بالبصل وهقول التوابل تاني: ملح وفلفل وكمون وكزبره وسبع بهارات وبابريكا، وعندك وحطي كاري، وطبعا ما ننساش وسنة قرفة، مش ما بتبانش على فكرة، بس بتفرق في الطعم جدا جدا جدا. والرئيسي والاساسي واللي هو النكهة الاصلية معانا كوباية عصير برتقال. ممكن تعصري برتقال فريش لو عايزة، مش عايزة انا عن نفسي اوقات لما بيكون البرتقال ما عنديش بجيب عصير معلب اللي هو برتقال، وباخد منه كوباية او كوبايه ونص على حسب حجم البطه، وبروح حطاه في، او على حسب ما انا عايزه يبقى فيها صوص كتير يعني او ميه كتير عشان تستوي اكتر. وبنزل عليهم ونص معلقه خل او معلقه خل زي ما انت عايزه. هو المفروض يتحط له عسل، بس انا ما كانش عندي وما حطيتش ولا عسل. كل الموضوع ان العسل او السكر بنحطه عشان يسوي اللحم. طبعا تقلبي كل ده اهو. نزلت بكوبايه البرتقال الرئيسيه بتاعتنا اهي. واهم حاجه ما ننساش ندوق كده الملح بتاعه عامل ازاي، لان الجزر بيبقى مسكر. هنا جبت بقى شرايح برتقال قطعتها وهحطها في الارضيه، والشرايح دي بتخليش البطه تلزق في الصينيه، وتاني حاجه بتديها تسويه وطعم رهيب. ده عندي اهو، انا ما حطيتش صينيه ناشفه، عادي ما فيهاش اي حاجه. والبطه بتاعتي اهي هبتدي انا اغزها عشان تتشرب. الكلام ده كله بنعمله قبلها بليله، ما بنعملهوش في يومها. قبلها بليله اهو بنغزها من كل حته، ظهرها وصدرها وكل. جبت بقى اهو ابتدي ادهنها بالخلطه اللي انا عاملاها جوه وبره وكل حاجه. هتقولي لي بتحطيها في التتبيله في نفس الصينيه؟ بغطي بشيلها كده من التلاجة على الفرن قبليها بليله. بنبيتها، لازم تبيت، ما ينفعش قبلها بساعة.